السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيه؟ كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن احوال. واليوم اخواتاتي اخوتي بغيت نشارك معكم واحد ثلاثة ديال الوصفات. ها انتم بسم الله وعلى بركة الله. جوج ديال الحساسيه، وحده هذه اللي فيها هذا الورد وسنة حرام، هذه سنة حرام وهذا الورد، خلاص كلشي كيعرف هذا الورد هذا. وهاد العشبه هذه سميتها سنة حرام. هاد الوصفة هذه بالنسبة ليها، بالنسبة لهذه اللي عنده القبض، اللي عنده الكرش كتيبس. بسم الله. هذه هي الحساسيه. ها نتوما هنا عندي الزريعه ديال البصله راه منقيه ومغسوله، وهنا عندي 5 دراهم ديال راديانا، ها هي كذلك راه مغسوله ومنقيه. هادو كنطحنهم وكان تهز بنتي دابا عندها حتى هي الحساسية. راه هادشي كلشي مجرب، لو كان ما مجربش كاع ما ندوزوش معاكم. الصباح غير تنوض من النعاس كتدير معلقه صغيرة هكا في النص ديال الكاس ديال اتاي، النص ديال الكاس، ما كتكملش الكاس، النص يكون سخون شوية، ما يكونش بارد وما يكونش سخون بزاف. كتحرك هاد المعلقة هادي تما في داك الكاس وكتشرب. عاد سير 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 حتى تدير ديك جوج 9 ولا 9:30 عاد كتفطر. هاني غير بغيت نشارك معكم هاد العشبه هادي. هادي ها هي، عاود هادي، عاود راني جربتها حتى انا ديما كنديرها، حتى انا عندي القلب. كنهز هكا، كنهز هكا الورد، ها هي، ها الماء طايب، كنخوي عليها هنا الماء طايب طايب بحال ديال اتاي، كنسد عليها كنخليها حتى كتطلق، عاد كنصفيها وكنشربها. هذه زوينة فنه للقلب. بالنسبة لهاد الوصفة الثالثة، ها نتوما هنا عندي نص لتر ديال زيت العود، نص لتر ديال الماء، وغادي نهز معلقه كبيرة ديال هذا القرنفل، ها هي تتعمر بزاف. هنا عندي 5 دراهم ديال باديانا، 5 دراهم ديال الخزامه، ها هي عاود منقيه ومغسوله، دابا عاد غسلتها حيت هي الا غسلناها قبل غادي تخسر، حتى نبغي نستعملها عاد كنغسلها. وهنا عندي راس ديال الثومه، ها هو مغسول. ولا الطياب ديال هاد الشيء في الطاوه ديال اونيكس، ما طيبش في الكوكوت ولا في، والعافية غادي تكون غير قليله. وبسم الله. بسم الله. ها انتم الراس ديال الثومه كامل، ماشي غير حبه ولا ها، راني عملت انا نصها. الراس ديال الثومه، والثومه حمراء، ها هي. هاد 5 دراهم ديال باديانا اللوحة كلها هي، وديك 5 دراهم ديال الخزامه. هادي غادي ندير غير معلقه ديال القرنفل، وهاد نص لتر ديال الماء. الله يجيب الشفاء للجميع. غادي نشعل عليها طيب غير بشوية حتى تشرب داك الماء كامل، تبقى غير ديك الزيت وهاد العشبه، وغادي ندوزها في هذا. والمهم غادي يطيب هاد الشيء ونتلاقاو ان شاء الله. ها انتم اخواتاتي، ها دابا. بقات غير الزويته. ها دابا داك الماء كلشي راه شرباتو هاد، شربوا هاد المقادير هاد العشوب هادي. ها هي كنبقى نبعزو بهاد المعلقة باش كيخرج كلشي داك الثومه، واحد الريحة باش كتكون هاد الوصفة هادي كطيب كتلقى واحد الريحة غزاله. ودابا هاد الخش هذا ما كيتلاحش. ها نتوما ها هي القرعة درت فيها. ها هادي غادي نكمل ليها بالماء، نعمرها بالماء فوقاش ما بغات تشرب. هادي دابا هاد الوصفة هادي غير دوزتها معكم والبنتي كنصوبها لها، غير تبغي تشرب غادي تصفي الكاس وتشربوا. هادي الشيء ديال الحساسية مخايرين هاد العشوب هادو الحساسية، الحساسية والضيقه وكلشي. والله يشافي الجميع. ها داك ها هي دابا هاد النحرم. ها نتوما رجعت بحال اتاي هي والورد. ها كندير هنا في القرعة ونسد عليها حتى كتطلق مزيان عاد كنشربها. ها هي بسم الله، الله يشافي الجميع. الله يشافي الجميع. بالنسبة لهاد الخلطة هادي، هاد الوصفة هي ولا الخلطة ولا ها هي غادي نصفيها دابا هنا في هاد القرعة هادي. ها نتوما غير الزيت. هادي كما قلت لكم معلقه صغيرة، ها هي في النص ديال الكاس ديال اتاي في الصباح. داك اتاي ما يكونش سخون بزاف وما يكونش بارد، غير كما تشربوا صافي. نص معلقه هي صغيرة في الصباح. هادي ها هي غير تبعوا معايا. ها العسل، هاد العسل هادي غير واحد جارتي عطات لي شوية وصافي. مرة العسل كما عرفتو راه غالية، راني عاد وصيت واحد الراجل قال لي 14,000 ريال اللتر. ها هي غادي ندير هنا هاد المعلقة ديال العسل. ها هي غير كتبغي تاكلها. غادي ندير هنا معلقه ديال العسل ومعلقة ديال الزيت، ونديرها شوية تسخن غير باش تلقي هاد العسل حتى تبغي تنعس. عاد كنعطي لها هاد الوصفة هادي باش كتاكلها، وراه مخايره. والله يشافي الجميع، الله يجعل سيدي ربي الحبيب يشافينا ويشافيكم المسلمين ديالنا اجمعين داخل الوطن وخارج الوطن. اللي بيه شي حاجة الله يعفو عليه. مازال ندوز معكم الوصفة ديال المصارن بالخروب، والوصفه كذلك ديال الشريحة اللي تعاود بهذا الشكل ديال سميتو ديال الحساسية. يا الله اخوتي خليتكم على خير حتى نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.